خلصنا بطنة وراحة. الساعة دلوقتي 6 الصبح وما فيش صريخ ابن مين في الشارع، رايحة امتحن. قولنا بقى عملت ايه النهارده؟ تجربة أعطيها 6 من 10، مش 5 عشان الدكاترة ضحكوا معايا، ومش 8 ومش 7 عشان عملت بالبيشن لسبرين مش موجود. بس overall خلصنا بطنة once and forever خلاص الحمد لله. يعني بس عيطت عشان اول دكتور جرحني اوي، مع اني والله جاوبت، بس انا يعني بصراحه هو سالني في حاجه انا ما كنتش مظبطها اوي. لما قلت له بس خلاص كده قال لي لو طولت معاكي هتزعلي. اليوم اتقفل هنا بقى. لا الحمد لله، بس الباقي كان حلو يعني. بعد كده السنج تورنيكيتس نعمله علشان نشوف البيتس. النهارده 21/1/2025 رايحة امتحان أوسكي الجراحة. قلقانة وخايفة ومش متأكدة من أي حاجة. كوبايات، أول مرة أروح خايفة، وأول مرة أروح مش حاسة إن أنا راضية على اللي أنا عملته الصراحة. هو أنا أقول له يعمل ارفع إيدك فوق كده عشان أشوف الساين، أقول له كل ده. كذا مرة تاني انت لازم تقولي دكتور ان انا السؤال بقى احنا بنعمل ايه هنا دلوقتي؟ احنا عندنا امتحان اوسكي جراحة. تفتكروا هيجيلنا ايه؟ بريست سيني فيرنير ساك. هي بتجيب أسوأ الحالات دلوقتي. أنا أتوقع هتجيب ورقة بيرنس غيبوبة في الأرض وفوباريكوس. مش هتيجي أي حاجة من اللي أنا قلتها ده. طبعا أنا بآمن جدا بالساينز، فدي ساين إن أنا بسحب كل كلامي يعني. مفيش حاجة عادي. مفيش حاجة من اللي أنا قلتها هتيجي. هي كونسيستنت هتبقى إيه؟ يا ربنا تحسيه بيعمل كده. تحفة. أنا هدي الجراحة 10 out of 10 يا جماعة، بجد 10 out of 10. دن. ولا استخدمنا جوانتي ولا ده، دي حاجات ملهاش لازمة. وجبت توش على الفاضي. ما تجيبوهاش معاكم. طبعا استنى، فين التوش؟ اتسرق. الحقيقي مش موجود. يعني ايه جلافز ملوش لازمه؟ استنى، التوش ده عندنا بنقعد في الضلمه لما بنجربه. انا حابه اقول برضو ان دي ملهاش اي تاثير لازمه. بمعلوماتك تدخل تحل الدنيا والدنيا بس لازم تراجع. والصحبه الحلوه جميل. والصحبه الحلوه اهم حاجه. جراحة. لا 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 لا. تحفه. لا لا خلصت. انسي بقى. لا لا انا مش قصدي الباثولوجي، انا قصدي كبطنه وجراحه. اسالوني ما هو انت عشان انت عندك ازاي لا فيديو برضه ايمان وليا. خلصنا بطنة وراحة. الاوتفيت بتاعي اوسكي الجراحة. النهارده 21/1/2025، اخر يوم بطنة وجراحة حقيقي. سبحان الله، الصبح كنت خايفة ومرعوبة، والامتحان طلع اسهل من اللي انا كنت متخيلة، وطلع احسن من اللي انا توقعته. بجد الحمد لله الحمد لله، حاسه ان انا عملت كويس. خلاص كده مفيش بطنة وجراحة تاني
خلاص يعني الترم الجاي في حاجات جديدة. بكره النهايات، مبحبش اودع حتى لو بطنة وجراحة. كانت صعبة بس خلاص بجد بنودعها. مش قادرة اصدق الصراحة. راح امتحن اخر امتحان السنة دي، اخر امتحان الترم ده بس. يلا بينا. هلو يا جماعة، لسه راجعة حالا من الامتحان، اخر امتحان في سنة البطنة والجراحة. كان اخر امتحان الكلينيكال باثولوجي. بصوا مبدئيا انا حاسة ان انا دلوقتي لازم اقول سبيتش ولازم كده اقول كلام مهم، بس اكشلي مش عارفة اقول ايه. السنة بصراحة تقيلة تقيلة تقيلة، وانا حاسة ان انا فخورة بنفسي، وحاسة ان انا فخورة بكل حد في دفعتي، علشان عارفة كويس قوي ان اكيد كل حد عدى بحاجات كافية السنة دي جنب كل الضغط ده، ومع ذلك كمل للآخر. عمري ما كنت اتخيل ان اليوم ده يجي بالشكل ده. كان في دماغي حاجات، او كان في دماغي ان السنة دي هتمشي في سكة معينة، او كانت المرحلة دي تبقى بشكل معين، بس سبحان الله ربنا بيغير مسار كل حاجة. علشان كده فعلا التفكير في المستقبل بحسه فعلا بيستنزف البني آدم على الفاضي. مهما قعدت افكر في اللي جاي هيحصل ايه، او مهما قعدت افكر في بكرة، ممكن كل ده يبوظ في ثانية، ممكن كل ده ما يحصلش منه اي حاجة. فعلى ايه يعني؟ دي حاجة اتعلمتها برضو بصراحة. سنة كانت مش سهلة، ولكن احنا عديناها كلنا، انا ودفعتي و2800 حد بيتفرج علينا. انا مش مصدقة بصراحة، وعارفة ان في ناس في الكلية بتشوفني. الموضوع ده مخليني مكسوفة، بس عارفة برضو ان في ناس دفعة اصغر مني بتشوفني. وعايزة اقول لكم ان بجد بجد بطنة وجراحة جميلة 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 وممتعة، وهتحبوها وتتبسطوا بيها وتستفادوا منها. وهتحسوا من جواكم ان انتوا ناس confident وناس فعلا حابة الميجر اللي هي دخلته. بس هي سنة ضغط، وسنة كلها ups and downs، وسنة كلنا وكل اللي عدى بيها وكل اللي هيعدي بيها مش هتمشي سهلة للآخر، وهتحصل فيه حاجات ما كنتوش تتوقعوها. وخليكوا عارفين برضو ان اي حد دخل بطنة وجراحة، الشخص اللي انت دخلت بيه السنة وانت داخل بطنة وجراحة ده مفروض تودعه، لان انت هتطلع من بطنة وجراحة بني ادم تاني تماما. بصوا كنت اخده في امتحان الجراحة ونسيت. كان ألم بتاع ماما او بابا. الحمد لله ما جاليش اوسكي الجراحة بتاعي. اوسكي البطنة كان مقرف، كان وحش جدا جدا، كنت زعلانة. واوسكي الجراحة على العكس، مع اني كنت مش مظبطة، بس الحمد لله. هو ده كرم ربنا فعلا، سبحان الله يا جماعة. حاجات كده الواحد يقف قدامه ويقول سبحان الله، عشان مش عارفة ده حصل ازاي اصلا. ما تقعدوش ترتبوا كتير، علشان فعلا كل ده بيتغير في ثانية ويتقلب في ثانية. المهم ان احنا بنعمل اللي علينا. انا مش عارفة الصوت احلى بالمايك ولا من غير مايك، دي برضو question mark، انا مش عارفة، بس انا بعمل بالمايك ساعة عشان انا صوتي واطي. يا جماعة الزرع بتاعي 3/4 ميت. ليه؟ بصراحة جو وحش وحش وحش، مع ان الدنيا شمس يعني. مش عارفة الشتا ماشية بسرعة ليه. تاني حاجة بصراحة مهملة. هنعمل ايه بقى في الاجازة؟ نفسي اصلح علاقتي بجد مع ان انا اكتب. انا مش عارفه ايه اللي جرالي، بس سحلة الامتحانات دي، مش بلوم نفسي والله، سحلة الامتحانات مخلياني مش عايزه اطلع الموضوع برا دماغي، مش قادره اكتب كده واطلع الكلام اللي جوايا. لا، عايزه اكتم على الموضوع كده بيني وبين نفسي.
حاسه برضو في نفس الوقت ان انا عايزه اكتب علشان فكره اللي هو انا عايزه لما اكبر اقرا اللي انا كنت حاسه بيه ساعتها، وعايزه اعرف انا اتحسنت في ايه، وعايزه اعرف أنا كنت حاسه في ايه بايه وقتها، وده راح ولا لا. عايزه افتكر الايام دي. تاني حاجه عايزين نرجع الجيم. انا مش مصدقه ان انا خدت اجازه. بصوا شعوري ما يتوصفش. فرحانه مع ان انا عارفه مش باين عليا، بس انا فرحانه بجد، فرحانه. وبجد كانت سنه لذيذه وصعبه، واتعلمت منها كتير قوي قوي قوي، وعرفت فيها ناس كتير قوي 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 قوي، وعملت صحاب جداد، وناس كتير قوي ساعدتني السنه دي. صحابي بجد بحبكم قوي قوي قوي، على راسي كده، على راسي كلكم. يا جماعه احنا بناخد بطنه وجراحه في سنه تالتة كلها، صح؟ وترم من رابعه. لا، تالتة من اول الترم التاني، تالتة من اول الترم التاني، والترم الاول من رابعه. دي بطنه وجراحه عندنا في اسكندريه بس يعني، وبنمتحن عليها فاينل بقى في الاخر وبتاع. عشان كده الموضوع ضغط، ضغط زي ما قلت لكم. امتحن على 16 راوند، تذاكروهم في شهر ولا شهرين، طبعا يعني امتحانات في النص. الموضوع فعلا صعب. فوالله احنا شطار جدا، دفعتي بجد. انتوا ازاي اقوياء كده؟ يا رب الفترة الجاية تكون احسن. الترم التاني في حاجات انترستنج، عندنا جلدية وعندنا بصوا انا هبدأ جلدية، فده اللي انا بصراحة متحمسة قوي قوي. مش عارفة اقول ايه تاني، خايفة اكون نسيت حاجة. بخاف قوي اكون عندي fear of missing out رهيب رهيب رهيب. نفسي اعالجه كده، بس انا مش عارف، حاسة انها حاجة فيا خلاص. بخاف قوي ان خايفة اكون فايتني حاجة، خايفة اكون ما عملتش حاجة مثلا. الموضوع ملوش علاقة بالكلام دلوقتي، بس برضه انا خايفة مثلا اكون دلوقتي نسيت اقول حاجة، افرض نسيت اقول حاجة مهمة. اجازة سعيدة للجميع، موفقين جميعا. يا ريت كل ثانوية عامة يقفلوا الفيديو لو بيتفرجوا يروحوا يذاكروا. يا جماعة داخلين على شهر 3، يعني مش وقته بقى فيديوهات والكلام ده. يلا، واحنا بقى اجازة سعيدة علينا الحمد لله. بجد بجد بقالنا سنة مطحونين، فنأجز بقى ونعيش حياتنا. باي.